أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله ما كان على النبي من حرج فيما فرض سبحان الله ما شاء الله ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سبحان الله سبحان الله ما شاء الله الله برحمته الله إيمان الإسلام سنة الله في الذين خلوا من قبل سبحان الله سبحان الله وكان أمر الله ما شاء الله الله برحمته سبحان الله وكان أمر الله قدرا سبحان الله ما شاء الله الله برحمته سبحان الله ما شاء الله الله برحمته برحمته سبحان الله سبحان الله الذين يبلغون سبحان الله ما شاء الله وشون الله قال الله سبحانه الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله سبحان الله سبحان الله الله برحمته ما شاء الله ما شاء الله وكفى بالله حسيبا
सो अल्लाह करे ما माशाअल्लाह अल्लाह की रहमत हुई माशाअल्लाह अल्लाह की रहमत हुई وكان الله بكل شيء عليما سبحان الله ما بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش بارك الله بارك الله إيلافهم رحلة الشتاء فليعبدوا